هنا في برضو مجموعة أسئلة موجودة في الإكزام. Which of the following statements is true regarding patients with rebound tenderness and free air seen on plain radiographs؟ يعني في free air موجود في الابدومين وريباوند تندرنس، واضح ان في acute abdomen وبرفوريشن في الجت حاصلين. فهو عاطط كذا possibility وبيشوف ايه الترو. البارنترال steroids are helpful in treating peritoneal inflammation. هو شوفوا واضح البريتونيال انفلاميشن هنا بيبقى انفكشن، فالاستيرويدز دي يعني ما حدش ينصح بيها قوي في وجود انفكشنز عامه، باستثناءات يعني معينه بنبقى مختار لنا الهدف معين. زي في المينينجايتس مثلا بنضيف سمول دوز عشان نمنع الفايبروسس. لكن هنا الاستيرويدز بتقليلها الانفلاميشن الحقيقه ساعات تخلي البين مش محسوس قوي، لدرجه يقول لك العيان اللي ماشي على استيرويدز جاله مودريت ابدومينال بين تاخدوه فيري سيريس. ليه؟ لانه اذا كان هو ماشي على حاجه بتسبريس الانفلاميشن وعنده شويه بين، ده في حقيقته كان كبير قوي بس الاستيرويدز عامله له سبريشن. فهو الحقيقه ما ينصحش في حاله بيرفوريشن وانفكشن ان هو ندي ستيرويدز كان امبير الهيلينج بتاع الوند، حتى لما نيجي نعمل له عمليه هيبقى امبير الهيلينج بتاعه. CT scan is important in surgical planning. بيبي يعني على اساس انه هو ممكن CT scan ممكن فعلا يفيد في السيرجيكال planning. Narcotic analgesics are contraindicated because they may mask changes in the abdominal examination. That's generally speaking very correct. وبس الحقيقه يعني I have to tell you في مدارس في هذا الامر، يعني في مدارس بيقولوا لا ندي طالما احنا مشخصين. يعني هي الفكره ان في مدارس اخرى يقول لك لا مفيش داعي ان انا ادي العيان حاجه بين كيلر لان ده هيمنعني من التشخيص. هي بتعتمد لو انت عندك انفستيجيشنز عاليه قوي والسيستم الطبي بتاعك شغال كله ليفل عالي جدا MRI الى اخره الحاجات الكبيره، يمكن مفيش مشكله انك تدي ناركوتكس تكنترول البين. بس لو في دول اخرى يكون الادفانسز في التكنولوجي مش موجوده قوي بوفره والاعتماد اكتر على الكلينيكال سينس، يبقى فعلا يعني دي اقرب اجابه منطقيه في هذه اللحظه ان ناركوتيك انالجيسكس مفيش داعي نديها لكل عيان كده في اكيوت ابدومين لان ات مي ماسك الابدومينال اكزامينيشن ريزلتس لانها بتسبرس البين، وبالتالي انا مش هقدر اعرف ولا اشخص كوريكتلي. فthis might be in the Egyptian يعني style of clinical medicine. اعتقد ان هي اجابه معقوله جدا ان هي دي correct. Abdominal ultrasound is superior to CT scanning. ومعذرة الكلام دي أنا دي حاجات موجودة بالحروف إنها small أو capital دي موجودة من الأصل، يعني دي مش أنا اللي عامل الأسئلة دي، أنا بعلق عليها. Abdominal ultrasound is superior to CT scanning in localizing an intra-abdominal abscess. لا يعني الكلام ده مش مظبوط. هو مفيد جدا الالتراسونوجرافي طبعا، ولكن ما هوش superior للسي تي سكان انه يحدد الابسس. السي تي بيبقى واضح جدا. No further imaging studies are indicated. لا طبعا محتاجين imaging studies له. عيان زي كده هيحتاج اكتر من approach ونشوف المشكلة فين ونحددها. ولكن في نهاية الأمر الصراع ما بين النقطتين CT scanning is important في السيرجيكال planning والناركوتيك. أنا أعتقد بالنسبة لاختيارهم هو واقع الاختيار على دي اختيار منطقي جدا إن ناركوتيك analgesics are contraindicated because they may mask the changes في الابدومينال examination. ده الستاندرد اللي احنا اتعلمناه في مصر، وهو في انجلترا برضه بيعتمدوا بدرجه اعلى على الكلينيكال سنس الحقيقه. فده الستايل الانجليزي بيفضل ما نديش قوي انالجيسكس كتير لعيال اكيوت ابدومين عشان ما اعملش ماسكينج للابدومينال بين واقدر اكزامن واعرف المشكله بتزيد بتقل راحت فين. لكن في بعض الانظمه الثانيه ممكن بيدوا، ولكن انا اميل برضو لهذا الاختيار بالنسبه للكلينيكال ميديسن داخل مصر في هذا الامتحان، ان الاكيوت ابدومينال بين من الافضل ان انا افويد as possible ان انا استخدم انالجيسكس لحد ما اتيقن تماما بس من الدايجنوزس واعرف انا هعمل What
what of the following is an absolute which يقصد معذرة ده هو كاتبها كده which of the following المفروض is an absolute contraindication to thrombolytic المفروض therapy in stroke. يعني مين دول absolute contraindication لاستخدامه كثرومبوليتيك therapy في stroke؟ acute pancreatitis ولا hypertension ولا hemorrhagic diathesis major surgery في ال preceding 2 weeks pregnancy. الحقيقة هو في أكتر من حاجة هنا ولكن يعني in general active bleeding or bleeding diathesis دي contraindication للثرومبوليتيك ثيرابي من absolute contraindication وجود active bleeding or bleeding diathesis. البلاد بريشر اللي هو أكتر من 180 على 110 بيعتبر برضو absolute contraindication ولكن هو يعني في هذه الحالة هو عنده البلاد بريشر ده هنا اكتر من 180 على 110 بس ما حددش كنترولد ولا ان كنترولد الحقيقه لكن in general according للواشنطن مانيوال اوف ميديكال ثيرابيوتكس دي برضه absolute contraindication ولكن هو اللي خطيره طبعا وجود bleeding diathesis دي عمليه خطيره hemorrhagic diathesis او bleeding tendency عاليه دي من الحاجات اللي ما فيهاش رحمه اللي هي ان انا ادي واحد ثرومبوليتيك ثيرابي في ستروك وهو عنده بليدنج تندنسي من سبب اخر يحصل له برين هيموريج وتنتهي بمأساة سيريبرال هيموريج بقى. فطبعا هنا الاختيار وقع هنا على هيموراجيك دياث هي اهم واخطر حاجه حتى كومبيرد للهايبرتنشن لان الهايبرتنشن ممكن يكون تعمل له كنترول بس البليدنج تندنسي دي مش سهل في لحظتها ان انا اقدر اعمل كنترول ليها. فهو ما حددش البلاد بريشر العالي ده يو كان كنترول بالصوديوم ناتروبروسايد مثلا وبسرعه ولكن البليدنج داياثيسيس دي هي تعتبر اكتيف بليدنج اور بليدنج داياثيسيس هم دي absolute contraindication للثرومبوليتيك ثيرابي. The following statement is true about childhood allergic rhinitis. هو حاطط مجموعه حاجات symptoms intermittent and never persistent. لا ده يعني غلط لان ساعات اطفال بيبقوا على طول عندهم نوع من الالرجي تلاقيهم على طول في اتشنج وسنيزنج من حاجات كتيره موجوده فمش شرط على حسب الالرجي الموجود بدرجه شكلها يمكن من العادم بتاع العربيات فده على طول مثلا. Symptoms include paroxysmal sneezing and nasal itching. Absolutely correct. هو عاوز الكوريكت one. Dark circles under the eyes have no relation to itch pathology. يعني بيحصل لهم دارك سيركلز اندر ايز فهي ليها ريليشن شيب بتحصل كجزء من البيكتشر بتاعتهم تلاقي من الارهاق ومشكله النوم عندهم الالرجيك راينايتس ممكن تبص تلاقي حصل الدارك يعني داركنس كده تحت الاي. The child with allergic rhinitis rarely develops asthma. لا ده غلط كتير منهم بيديفلوب ازمه كومبيرد للنورمال بوبيوليشن الاطفال العاديين لا اللي عنده allergic rhinitis عندهم احتمال اعلى ان نشوف عندهم ازمه. systemic steroids are the main line of therapy. لا طبعا ما اقدرش انا امشي الالرجيك rhinitis systemic steroids على طول فدي غلط يعني في مليون حاجه لوكال بتستخدم وحاجات اقل شده من الاستيرويدز فان جنرال الترو ستيتمنت regarding allergic rhinitis هي ان symptoms include paroxysmal sneezing ونيزل itching. دي هي الاعراض التقليديه paroxysmal sneezing او nasal itching هو دي اشهر حاجه في الالرجيك rhinitis. هنا سؤال هم هاتيله بيقول 35 years old woman is referred by her GP with a painful nodular swelling of her breasts. يعني الجي بي محول حالة عندها painful nodular swelling في البريستس associated بتيجي مع المينسترال سايكل تيجي وتروح مع المينسترال سايكل تكبر وتصغر. She complains of cyclical pain and feeling of multiple lumps في البريست حاسه multiple lumps والبين cyclical يعني بيجي مع البيريود ما هوش حاجه مستمره مش مثلا بريست ابسس مستمر كده على طول وفيفر وبتاع دي حاجه بتيجي وقت البيريود الماسس تحسها كده مع شويه شده تعمل بين.
some of which she feels are growing large. يعني هي حاسه، باختصار معذره اللغه يعني غريبه شويه في السؤال ده كده، ولكن بعض الماسز دي اللي حاساها بتجرو لارجر اثناء البيريود، معناها دي هرمونال، اتس نوت كانسر اللي يكبر ويصغر ده، ما هياش حاجه كانسرس اتول. فبريست ابسس طبعا تو فار، التاني تندر سيفير بين ومستمر ملوش دخل، ما هوش سايكليكال. بريست سيست واحده ده هو مالتيبل فيبقى ازاي سيست. فايبرو ادينوما برضو دي سنجل. فايبرو ادينوزس هي اللي تمشي قوي وبتتاثر بالهرمونز، تكبر وتصغر وتحسهم، ولما تكبر بتشد على التيشو بتاع البريست تدي شويه بين. فات نيكروزس ده بيبقى لوكالايزد ومش هيبقى سايكليكال بالمنظر ده. برضو الوحيد اللي هو ماشي مع البيريود وبيتاثر بالهرمونز وتحس مالتيبل ماسز هو الفايبرو ادينوزس دي، اللي هي بتبقى بتتاثر بالهرمونز وتيجي مع البيريود فتلاقيها سايكليكال ومحسوسه. البين بيجي مع البيريود في البريست وحاسه بالماسز، وبعضها بيكبر وبعدها اكبر من الاخر كما في الصوره هنا هتلاقي بعض الماسز صغيره وبعضها كبير بعضها متوسط. فده النورمال بريست تيشو دي في الفايبرو ادينوزس اللي هي بتيجي سايكليكال مع البيريود لانها بتتاثر بالهرمونز، وبعد الماسز تبقى اكبر من غيرها. البين عمره ما هيبقى شارب واكيوت زي مثلا الابسس. مفيش فيفر وبتيجي بتروح وبتيجي كل يعني مع البيريود. فدي تيبيكال مع يعني حاجه زي اللي هي الفايبرو ادينوزس اوف ذا بريست. عندي هنا حاله، حاطين حاله لطيفه الحقيقه. 59 years old man with a history of type 2 diabetes is diagnosed with diabetic retinopathy and referred to ophthalmology for additional management. يعني حالة diabetes type 2 وفي diabetic retinopathy اتحولت للعيون او الاوفثالمولوجي للاديشنال مانجمنت. The patient's primary care physician is interested in reducing the number of patients in the practice who develop similar long-term complications from type 2 diabetes. الحقيقه انترست رائع للبرايمري كير فيزيشن انه عاوز يقلل بقدر الامكان الناس اللي عندها دايابيتس اللي توصل لمرحله ان هو بتدخل في مرحله ان يحصل دايابيتيك ريتينوباثي ليها، فعاوز يلحقهم ايرلي ويفلترهم باختصار شديد وابروتش زيم قبل ما توصل تبقى مور ديفلوب. Which one of the following is the most important next step؟ وحاطط مجموعه حاجات هو develop an intervention to monitor blood glucose level for all patients in the practice. ده شويه مش عملي ومش سهل تنفيذه. Utilize the patient registry to identify high-risk patients comprising the target population. This is the best one. انت هنا بتاخد الريجستري بتاع العيانين والمعلومات بتاعتهم وتشوف العيان ده عنده كذا كذا وكذا، ده احتمالات اكتر دايابيتك، نقدر نفصلهم. الهاي ريسك جروب فيهم مين؟ اللي عنده الدايابيتس مثلا الليفل جلوكوز عالي قوي مثلا ومعاه كذا، بقى انه عنده مشكله اشتكى شويه من الفيجن قريب غير النظاره، اي شيء ريليتد يخلينا نقدر نحدد هاي ريسك بيشنتس في التارجت بوبيوليشن. ومن الريجستر يعني حاجه من الاوراق اللي موجوده نقدر نحدد نفصلهم ونقدر نعرف ان دول هاي ريسك اقدر نديهم سبيشال كير ايرلي قبل ما الموضوع يكمبليكيت. Train staff in the clinic to identify early signs of retinopathy. That's good thing to do, but it will discover it بعد ما تحصل retinopathy. هو هنا الحقيقة الفكرة دي الهاي ريسك بيشنت قبل ما تحصل، هي دي الذكاء في النقطة دي، ان قبل ما يحصل retinopathy identify مين هاي ريسك وابدا approach them بطريقة تمنع حدوث الريتينوباثي. Request to have an ophthalmologist perform a fundoscopic exam on all patients in the practice. برضه مش براكتيكال، كل واحد داخل بأعداد ضخمة، واضح انه في الجنرال براكتس بيبقى أعداد كبيرة، عملية ما هي سهلة ان كل واحد وكل يوم عملية مش سهلة. فالبراكتيكال قوي ان من الريجستر يشوف مين هاي ريسك والعين عليهم، دول 10% مثلا هاي ريسك نركز عليهم، دول بقى يروحوا للأوفثالمولوجيست يعملوا كذا، كل ده يبقى لل10%، الفوكس تبقى عليهم عشان الريسورسز تبقى متوجهه صح. Place a sign in the office depicting the dangers of diabetes. Yes, nice، بس عمرها ابدا ما تلقط
حاله في المرحله الايرلي وتمنعها، ولذا يوتيلايز البيشنت ريجستري تو ايدنتيفاي مين الهاي ريسك بيشنتس قبل ما يجي لهم الريتينوباثي. هاي ريسك comprising ذا تارجت ايه؟ population. هم دول اهم حاجه، ان انا احدد مين الهاي ريسك من الريجستري بتاعهم ومعلوماتهم، ودول يبقى عليهم العين بقى، يروحوا للافتالمولوجي، اعمل ميتيكولاس بلاد شوجر كنترول، اتابع معاهم النيرسز، تتابع الخ كل ده بيجي من ان انا احدد ده هاي ريسك، فكل الريسورسز بتاعتي توجه له بدل ما تبقى ديستريبيوتد على الكل وتضيع وتتوه وتضعف. فعامة مجرد ما ايدنتيفاي هاي ريسك بيشنتس دول هم اللي بيحددوا لي لو في عيان هنا اهوت هاي ريسك في الحته دي مثلا كده، بدا يدخل في الهاي ريسك ده، القطه انا في المنطقه دي قبل ما يوصل ايه، ما يدخل في ايه، يبقى الريتينوباثي ايه كومبليكيتد وادفانسد. فلكن ايه اللي يخليني اضيع الريسورسز في واحد لو ريسك خالص؟ ما انا اركز على اللي هو احتمال اكبر يدخل في اركز واديهم اهتمام اكتر، وفي الحاله دي ايه، يبقى في efficiency في استخدام الريسورسز اكتر. ونشوف الاسئله اللي بعد كده باذن الله.